عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أيها الأحبة مرة أخرى في الحلقة الثانية من برنامجكم رحيق من النبأ العظيم. وعدنا أن نتحدث عن سورة الفرقان، وبين يدي الحديث عن سورة الفرقان نتكلم عن الفرقان نفسه الذي هو القرآن، الذي قال عنه صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الصحيح رواه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال عليه الصلاة والسلام: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر، وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحاه الله إلي. قال عليه الصلاة والسلام: فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. الحديث يتكلم عن الآيات التي أوتيها الأنبياء قبل النبي عليه الصلاة والسلام، كلها كانت آيات معجزات لكي يؤمن قوم النبي الذي أرسل إليهم به. فالمعجز يثبت أن هذا الذي يقول إنه نبي حقا من عند الله سبحانه وتعالى، فيعطيه الله تعالى من الآيات ما يؤيد قوله ويثبت رسالته. فكان مثلا الذي أوتيه موسى عليه الصلاة والسلام ما تعرفون من العصا، فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين، ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. ثم ما أعطاه الله سبحانه وتعالى لموسى من الآيات التي جاءت أثناء حديث الله سبحانه وتعالى عن موسى في سور القرآن المختلفة. وأيضا أوتي عيسى عليه الصلاة والسلام آيات آمن من آمن معه وكفر من كفر، مثل إحياء الموتى ويبرئ الأكمه والأبرص عليه الصلاة والسلام. هذه الآيات كلها وغيرها مثل ناقة صالح مثلا كلها انتهت مع موت الأنبياء أو مع انتهاء رسالاتهم عليهم الصلاة والسلام. لكن النبي عليه الصلاة والسلام أوتي وحيا أوحاه الله سبحانه وتعالى إليه فسيبقى خالدا إلى يوم القيامة. لأجل هذا قال عليه الصلاة والسلام: فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة، لأن معجزته خالدة باقية ستمر على الأجيال والأماكن المختلفة والألسنة المختلفة والأفهام المختلفة، وستبقى حجة عليهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فالقرآن حجة بالغة إلى يوم القيامة، وهي حجة لا تنقطع. قال الله سبحانه وتعالى عنه، قال الله جل وعلا عن هذا: أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. فالقرآن هو الحجة التي ينبغي لنا أن ننظر إليها نظر إعجاب وإجلال، وأن نعمل بها وأن نتدبرها وأن نتفكر فيها وأن نعمل بها. هذا بالجملة. فالقرآن الكريم أيضا له خصائص تميز بها عن سائر الكتب التي أوتيت سواء للأنبياء أو لغيرهم. فالقرآن العظيم من صفاته ومن خصائصه أنه لا يخلق عن كثرة الرد، يعني مهما تكرره لا تمله. ونحن نرى هذا في أنفسنا، نراه ونسمعه. كلنا يقرأ الفاتحة في كل يوم أكثر من 17 مرة، في الفرض 17 مرة، وغير الفرض يعني ممكن تصل إلى 40 مرة، ومن تسنن أكثر من ذلك فقد يقرأها 60 مرة في اليوم الواحد، ومع ذلك لا يملها أبدا، كأنك تقرأها لأول مرة. في كل ركعة تكررها، في صلاة الظهر مثلا تكررها 4 مرات، ولكنك في كل مرة تقرأها كأنك تقرأها لأول مرة. فمن صفاته ومن ميزاته أنه لا يخلق عن كثرة الرد، بل وأن تسمعه أنت وغيرك من مختلف القراء بمختلف النغمات التي يقرأ بها القراء المختلفون العجم والعرب، ثم تسمعه كأنك تسمعه لأول مرة أيضا. السورة نفسها يقرأها أكثر من قارئ، ولكنها لا تتغير، الكلام يبقى هو الكلام فلا يغيره نغمة الناغم، بخلاف القصائد الشعرية مثلا إذا لحنت بلحن معين واستمر الناس لا يسمعونه بهذا اللحن لا يستسيغون لحنا غيره. لكن القرآن يسمع سورة القصص، سورة الفرقان، سورة الفاتحة، يسمعها من أي قارئ فيسمعها كأنه يسمعها مرة أخرى. نعم، قد
يعني يستسيغ قارئا عن قارئ، قد يستمتع بقارئ عن قارئ، لكنه لا يمكن له أن يظن أن هذا الكلام تغير أو كان نشازا لأن القارئ الفلاني تغير أو اللحن أو النغمة تغيرت. من صفات القرآن الكريم أيضا أنه بركة، كتاب مبارك، وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك. فالمبارك يعني تعم به البركة في كل جانب من جوانب حياتك، بل إن سورة من سوره واحدة فيها بركة، كما قال عليه الصلاة والسلام عن سورة البقرة: إن أخذها بركة. فأخذ سورة البقرة وحدها بركة، فما شأنك بالقرآن كله الذي سماه الله سبحانه وتعالى قرآنا مباركا. وأيضا من صفاته ومن ميزاته أنه قرآن مجيد وقرآن عظيم، فكل من التزم بالقرآن أو سار معه سيناله من عظمته وسيناله من مجده وسيناله من بركته. فالقرآن مبارك ومجيد وعظيم وذكر، يعني الذكر يعني الله سبحانه وتعالى قال على لسان إبراهيم عليه الصلاة والسلام: واجعل لي لسان صدق في الآخرين. ولأجل هذا تجد كثيرا من القراء الذين توفوا لهم سنوات طويلة ولله الحمد منا لا زال الناس يترحمون عليهم ويذكرونهم ويدعون لهم. فالقرآن بركة في كل حين وفي كل وقت، فهو في الحقيقة منهج حياة، بل لا نستطيع أن نقول إنه منهج حياة، بل نقول وبكل فم ملآن: القرآن هو الحياة. هو الحياة لمن أراد الحياة الحقيقية، لا حياة الغرور التي ذمها الله سبحانه وتعالى في كتابه في أكثر من موضع. هذه بعض مزايا القرآن وبعض خصائصه، لعلنا نكتفي بها في هذه الحلقة ونعاود الحديث عنها إن شاء الله تعالى في الحلقة القادمة. فإلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.